بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر يا الله يا كريم يا رزاق يا يا الله يا كريم يا رزاق يا الله يا كريم يا رزاق يا يا الله يا كريم يا رزاق يا الله يا كريم يا رزاق يا الله يا كريم يا الله يا كريم يا رزاق يا الله يا كريم يا رزاق يا الله يا كريم يا رزاق
يا